راهو فوق 10. جبت فوق 10 جامعه هذه بابا قلت له مش جامعه هكا، قال لي عم بابا اختك. وفما فازة في المروحة تصير في الديار الكل، التوانسة الكل، بالضبط معناتها وين الناس الكل كانت عندنا المروحة، فما الفازة اللي هذيك في المروحة مش تولي تدور، عرفتوها هذيك؟ تدور معناتها تولي تدور، هذيك مرة تهلكت تحت. يعني تهلكت هذيك شو ولينا نلعبوا؟ ولينا المروحة نقبلوها ال coin واحد، وعينا كانت في تركي في ال coin هذاك. توا نرقد انا وبابا وخويا وامي واختي مع بعض. ساعات نبدا نحلم انا ناكل في ال glace ندوق نلقى روحي شادي قدام خويا. وبابا يرقد معانا، وبابا عنده مشكلة كبيرة، تصير عادي لا حياة، بابا عنده مشكلة مسكين، عنده الغاز، فهمت؟ كي نرقد مرة لقيت بابا راسه ذنب خويا من نهارتها وجهه لين كبر وجهه كي. هادي مشينا نخطبوا يا خبزة القط وجهه خرجت من دارك ايه. بابا خزر لنا قال لها حتى انت ابوك كنت صغيرة حطاك في وجهك. عارفه جابوا توامه توامه كيد. مرت خويا حبلة توصي فيا زاد على المطبقة من القصرين من هنا، حبلة خاطر تتوهم، حبلة من 2006 لتو حبت تولد مرت خويا. ولا مرجتنا بالحباله نتاعها خويا. وش كان مرت خويا راه نسى العالم الكل حبلتهم حاجة ونسانا التوانسة حبلتهم حاجة. اقسم بالله تقولهم طالعين تطليع، شوف انت نسى العالم، العالم اجمع، شوف نساهم كيفاش يحبلوا، شوف نسانا نسى العالم خاصة القورة كي يحبلوا خويا تلقى كرشه مثلا في الشهر التاسع، تو يا تتنفخ كرشه في الشهر التاسع تلقاها هكا. احنا خويا نسينا حبلة في الشهر التاسع، هاي كرشه تقول حبلة بقول السيس مش بيبي. وبعد تجيبوا قد الطرف راه كرشه كبيرة تجيبوا قد الطرف هكا. خويا ثم نموذج ولات مش normal تو. قبل مثلا مراة تجيب طفله تسميها مثلا مريم، زينب، ألفة، هدى، وديما تمشي. تو خويا نسيت غرموا بنموذج اسامي مشقعبه مش normal. تو مراة تونسية تحبل عادي ال bébé راهو عمره جمعه عادي يطلع ونسيس راهو في كرش، وتجيب الراجلها ليسته قد هكا نتاع اسامي. عزيزي عزيزي ايش قولك كان نسميو بنتنا نواقش؟ يبدا هو مبين بالخدمة مسكين، نا شنيا؟ واقش. نواقش، واش معناها هالنواقش؟ امان عزيزي نواقش ابتسامة الهدهد. ابتسامة الهدهد؟ بنتي باش نسميها رقية. رقية وش معناها عزيزي رقية؟ ابتسامة الهدهد؟ رقية تقريعة اللقلق. بنتي شو نسميها تقريعة اللقلق؟ شو نسميها شرشير نوكي جويد انا بنتي. ويبلوك خويا يبلوك بالاسامي. فما حاجة أخرى عند قورة اللي هما ما عندهمش هكا كيفنا، مثلا نساقوا يشدوا من الحس الكل، منظمين خويا بالدار. بالدار شيء يوقف المخ، عارفه روحها نهار كيفاش تولد، نهار كيفاش تولد هكا عارفه روحها مش ناخذ وين le 10 10 2010 بيير يجي راجلها oui mon bébé خلوا je vais faire l'accouchement يمشيو للسبيطار عاد. احنا مرات تونسية شد الحشت انا دات وانا بيير انا ترجعوا في الدار تتبزع هكا في الدار وما نجيش وما نجي ويسقط ويسقط شدني شدني لما شكون شدك الراجل يدي شدني الطفل خرج ما نجي الطفل قاعد يخرج والله ودني خرجت ويمشي لامها من غادي يدخل بعض يا خالتي فاطمة جيب البار والازرق المراة قاعدة تولد وتجي امها من غادي لا لا يا بنت مازالت صغيرة باش تموت وتخوف في الدار. يبدا طفل صغير يبكي كي يعطوك عريان من اللوطه لابس خلعه من فوق ايش بيها وعلوش يبدا هارب من الدار وكلب يبدا حاصل قطوس في كوار خو ماما زرقاء تقول لي خويا منظمين محلاهم تبدا ماشية تولد لابسه survêtement خفيفة هي وراجلها هي وراجلها كاو يبداو ماشيين تقول ماشية الكارفور مش ماشية تولد داخله كي تبدا داخله للسبيطار فهمت كي هي وراجلها القضية اللي يهزوها ما يهزوش برشا قضية خويا القوره تبدا هذا قضية تهز biberon chargeur téléphone تحشي téléphone charge احنا خويا نسيب تبدا ماشية للسبيطار هما ساعات تبدا تكركر وراها في 5 couvertes تقول اعتصام الرحيل المرة اللي فاتت جارتنا باش تولد امها تكركر وراها في بدون زيت و5 تراش قلت لها تفلكي باش يتولدش تحلي له حالات صايري غالي ولا شنو؟ والطب اخويا الطب نتاعهم مش normal الطبيب نتاعهم الطبيب القاوري تصير تسمح ليه تلقاه ابيض وراسه مدور وعنده كالحموريه ذيك بتاع الثلج عرفتوها يبدا يتبسم. وجهه تقول plaque stop هكا، تلقاه محلاه، يدخل هكا يبدا يتبسم لك bonjour، محلاه، يشيك على ولاده. انت راجل تشتهي تولد، تشوف محلاه، يهيئها نفسانيا. المراة اللي باش تولد تبدا هي قاعدة بهيئ فيها نفسانيا. يو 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 madame، allez madame، pousse plus fort، oh là là madame، je vois la tête. ويهبط ال bébé بتاعهم يبكي. حتى البكيه بتاع ال bébé القاري مش كيف بكيتنا احنا. راه ال bébé القاري كي يهبط من كرش امه كيف يبكي؟ oui oui، محلاه، تشوف لك موتة rose، محلاه. احنا ال bébé بتاعنا يهبط من كرش امه يغرد، مش يبكي، تحسه يكفر يكفر. هو اخويا محلاه، يجي طبيب التيم بتاعه يبدا لاهي بيهم الكل. احنا اخويا الطبيب بتاعنا، الطبيب بتاعنا في النهار يولد 80 مراة، يقلق، يبدا تراه جد امها الخدمه، نهار كل هو هكا، فهمت؟ تقول يراقب في الدنيا، يقلق والله يقلق، نهار كل هو هكا. يبدا داخل السبيطار déjà فاد على الاخر، يبدا داخل وجهه هكا السبيطار، تقول شيم هبوط قوريلا. وين المرأة؟ نهار كلهم ما يسكتوا في الأرانب. وين المرأة اللي باش تولد؟ هيا مدام، وضعية تريبولات. هاي صحيح مدام، هاي هاي مدام، انزل بالباهي، ها انزل وعيط، قد ما تعيط قد ما الشيء يتصرح. ها صحيح مدام، انزل وعيط، صرخي صرخي، صحيح كي بالكم الولادة سهلة. صحيح عيط عيط، عاضي المخدة وعيط، صحيح عاضي المخدة، c'est bon المخدة تبلت، عاضي كتف الفرملي، عاضي كتف الفرملي يا شكيب، اعطيها كتفك خالد، عاضي يا شكيب، يا شكيب. نسخروا الجربان اخويا شكيب، يهبط ال bébé داخل بعضه. حتى الصياح بتاع المراة القوريه كي تبدا تولد مش كيف الصياح المراة التونسيه. على فكرة المراة القوريه كي تبدا تولد تونسية بالطبيعة متفاهمين، ما مبنجينه، يبداو كان بنجين ونسال يولدوا يعرفوا الكل يبنجاو، وتخلي راسها يبدا وجهها فايق والكل. كي تبدا تصيح قلت لك ترجع القوريه تبدا تصيح وهي قاعدة تولد، هكا الصياح بتاعها ouch oh my God الو، تحسوا بيدغدغوا فيها مش قاعدة تولد خويا. معناها بخولوا حتى ال bébé كي يهبط هما القوره، تعرف قالك هما القوره مثلا كي مرته تبدا قاعدة تولد ما يخليهاش. فما حاجة قاعدة تدور على الفيسبوك ما نعرفش كان تشوفوا فيها، فما النساء اللي في القوره اللي قاعدين يولدوا في الماء، ما نعرفش شكون شافها النساء يولدوا في الماء ويبدا راجلها بحذاها، برشا حب وبرشا رومانسية. تلقى بنيه تونسية partage الفيديو ذيك وكاتبه حتى برشا قلوب، محلاها الفيديو ذيك. تصور انت تو مراة دور الراجل تقول له انا عزيزي نحب نعمل كيف القوره رومانسية نخرج ولدي من الماء. خرجيه من الماء عليه مريول خلع، باش تخرجيه من الماء. تحبيش طفل صغير تولديه في اللافابو بتاع التواليت. وبرجولي الرجالة بتاعها ماني تونسي انا، برجولي صحيح ولا نساء لهنا برجولي بلاش خوف. ها رجال القوره رومانسيين على نساهم اكثر من توانسة ولا؟ ساعات قلت لي ليه خايفة من راجلك بجنبك؟ déjà نسمع فيه، نسمع فيه من بكري، قالها طلعتي؟ عامين مع رسليك ديما مكشبره وجهك مكمش تقول سروال قمرايه، توا اللي تضحكي تخرجي فيه رابط شعر وتقول كعب اناناس وتضحكي. خويا برجولية رجالك ولا رومانسيين، مرته تبدا قاعدة تولد، مرته اما بالطبيعة راهو اسمعني، راهو نقعدوا نحكيو راهو سكيتش، تقعد مرات تونسية خاطر امي تونسية.